نبدأ وياكم حلقة مجددة على قناة دارما الفضائية في برنامجنا المساء الرياضي. طبعا اليوم نتحدث عن الرياضة في العراق، ومعانا عضو في الاتحاد الفرع أستاذ أزهر، نتشرف به. اهلا وسهلا بك وبضيفك الكريم استاذ. ومعانا الكابتن عباس المياحي، نتشرف اهلا به وسهلا بك كابتن. كابتن، اهلا وسهلا بك. اقعد قدور، عرف الوطنيات قاعدين برنامج احنا لا، أنا أول مرة أشوفه. اول مرة اشوفه وضحته هو كابتن. لا، مو متاكد هذا كابتن؟ كابتن هنا. العفو كابتن أزهر. أستاذ أزهر، ما هو دوركم في تطوير الرياضة في العراق؟ بسم الله الرحمن الرحيم. دورنا تعرف انت مثل ما تعرف الدعم مالتنا من الوزارة كاتحاد فرعي لكرة القدم. شارع مو فرعي، شارع. عرس ايش بيك كابتن انت شنو؟ مو ما كان عندنا، العفو كابتن. صارت عندك المعلومة؟ صارت، تفضل. كاتحاد فرعي يعني نواجه الدعم، يعني مثل الدعم المالي والمعنوي والمادي للفرق المشاركة في البطولة. طبعا كابتن عباس، ما هو يعني ما هي احتياجاتكم انتم كفرق شعبية؟ طبعا كابتن احتياجاتنا كثيرة، وانا كاحد اللاعبين، طبعا اغلبية اللاعبين يشتغلون عماله. واقف قاعدين بالمسطره تكون مثلا شنو هكذا؟ خليني اكمل حوار. كمل. واغلبيه اللاعبين طبعا عنده اشتراك بطوله، واذا كان اشتراك مال انترنت. كابتن يعني اشتراك. كابتن انا ما قاعد احكي بالساعة. عفوا كمل. كمل. اشتراك البطولة واشتراك مال السيارة وتابع كابتن تابع. نسوي له خط وناخذ للبطولة. كابتن طبعا هم عايشين معاناة يعني. لازم تسمع يا كابتن. اسمع. كمل. ولما يصعد نهائي الفريق بأحد البطولات يعطوه مداليا ب 500 دينار، خاصة اللاعبين يعطوه مداليا ب 500 دينار، وبالقاطع يقعد ربع ساعة يعطوه درع ابداع. شيء اكيد الدرع عليه والابداع القاطع. كابتن شنو هو جاي يحترم لك بنفسه يعني، مو يعني لا ما هذا قاعد يتدخل بينا استاذ. انت قاعد وانت يعني تحب بربانك شلون يعني شو تريد اشتك مثلا دشداشه والله بالخير شلون يعني شو تريد؟ انا ما قصدي يا كابتن، انت لازم شوي تعرفون وين اللاعبين والمدربين. اغلبية الرياضيين طبعا احتياجات. طبعا استاذ ازهر، سمعت احتياجاتهم ومعاناتهم، يعني شو تحبون تقدمون لهم؟ والله كابتن مثل ما شوفه وعدك ووعد كابتن عباس. وعد جيراننا يا ماتي. ايوه وعد عشيرتك انه راح نحرر الموصل ان شاء الله نصف. كابتن مو وضع يعني حتى ليش تدخل كابتن؟ انت من بداية الحلقة لسه قاعد تقاطع. ما انت جاي تقاطع كابتن، ما انت جاي القوة، ما ادري ايش بيكم الحجز على اللاعبين. انتوا اهل القوة يعني فد شنو هذا يعني القوة فشي يعني فشي عجيب عنده، يعني اول مرة اشوف واحد لابس قاط مثلا. قاطك يعني يا اخي ما جاي ياكل بالساحات الرياضية ابد ابد. شو تريد البس لك دشداشه وجه مثلا؟ انت ايش بيك كابتن؟ هذا كابتن خليه يسكت خليه يسكت. كمل الحلقة لو روح. كمل لا كمل. اي كابتن يعني نوعدكم يعني بالانتخابات الجاية راح نحل جميع المشاكل الرياضة والرياضيين والرياضيات. اي وادخل يمي دوره مال ابراهيم الربيعي والرياضيات. ايش بيك كابتن؟ شنو هذا؟ خليه يسكت. اسكت كابتن. كابتن مثل ما تعرف احنا نواجه يعني نواجه بالميزانيه نقص. الميزانية مال بيتنا تصعد وتنزل صحيح تصعد وتنزل. امشي جيب الدرافيس وخل نروح. انا جاي احسب لك الميزانية مال انت مو ميزانية. كابتن اسكت انا طبعا ما كملت برنامج كابتن. طبعا اعزائنا المشاهدين نختم حلقتنا لهذا اليوم، وان شاء الله استفدنا من هذه الحلقة، وشكرا جزيلا لكم.